مساء الخير. هنعمل النهارده وجبه عشاء حلوه قوي. عندك بتنجانيه في التلاجة طلعيها وهنعمل وجبه عشاء حلوه وتنفع كمان غدا. يلا بينا نسمي الله ونصلي على سيدنا محمد. عندك بتنجانيه واحده قشريها كده بالشكل ده وسيبي حتتين من السمر دول عشان القيمه الغذائيه طبعا. انزلي اعملي لايك واعملي كومنت وفعلي الجرس. هتقطعها بالطول وتقطعها بالعرض وتقطعها مكعبات زي ما انا بقطعها كده بالظبط. هتحطيها في ميه وملح علشان تنزل ميتها وكمان تنضف. هتجيبي طاسه تحطي فيها معلقتين من الزيت، وبعد كده بصلايه كبيره هنقطعها قطع وننزلها، وبعد كده هنحط البتنجان طبعا مش هتصور كالعاده، وندي الاتنين دول تشويحه مع بعض لحد ما نشم ريحتهم بالطريقه دي. ريحه جميله وطعم هيبقى اجمل ان شاء الله. هتاخد تشويحه كده شويه مع بعض. لما تدبل بالطريقه دي هننزل بفصين من الثوم، ونشوح مع برضو مع بعض في التومه والبتنجانه والبصله مع بعض كلهم كده لحد ما تبقى باللون ده. ننزل بقى بمكعب مرقه وشويه فلفل اسود وشويه من الملح. شويه من البابريكا المدخنه، ونقلب الكلام ده كله مع بعض. هنا عندنا بشر طماطميه واحده، وبعد كده عندنا يعني ربع شفشق طماطم كمان ومعلقه صلصه عشان تديها تسبيكه الحلوه للمكرونه. طبعا ما تنسيش تسلقي المكرونه، اي مكرونه انت عايزاها، طويله سباكيتي صغيره زي ما انت عايزه. نزلنا تسبيكه الطماطم اهي، وبعدين معلقه الصلصه اللي انا قلت لكم عليها بشويه ميه كده، كان اصلا البطرمان خلص، حطي فيهم شويه ميه ونزليهم وتتسبك شويه. ناخد بس معلقتين كده عشان الزينه اللي على الوش، يعني هنزين بيهم على الوش معلقتين، وبعد كده هننزل المكرونه بتاعتنا ونسيبها شويه تتسبك برضو. ونقلب ونحضرها بقى، نحطها في الطبق بقى ونحضرها وننزل عليها شويه من التسبيكه اللي احنا حطيناها اللي احنا خدناها من اول على الوش، وتاكلي اجمل غدا باذن الله بدون لحمه وبدون فراخ وبدون اي حاجه خالص. وجبه غدا اقتصاديه وجميله. شكرا والسلام عليكم.